في رايك وشنو هي اسباب عزوف الشباب الجزائري على الزواج؟ Bon، مرحبا بك رمزي. مرحبا بك الجنة ان شاء الله. راك وليد الحي ديالنا، وليد كاليتوس، مرحبا بك، c'est un grand plaisir pour nous. Le plaisir انت partagé. في الصح وليد Alger Plage هكا. وليد Alger Plage. شفت كيف الله؟ تفضح فينا يا. نفضح فيك الحقيقه. Bon، انا pour moi كاين ثلاث اسباب، d'accord. كاين السبب الاول هو السبب المادي. La deuxième des choses، واش رانا نشوفوا في les réseaux sociaux، نشوفوا في des histoires خلات الشاب الجزائري يعزف عن يا رب الزواج. قلبي. La troisième des choses، كاين علاقة تجمع شاب مع فتاة. Bon، هي علاقة محرمة باش نكونوا clairs مع بعضنا، d'accord. Mais جل الشباب الجزائري في الماضي ولا في الحاضر ولا في المستقبل راه عايشها، واللي في المستقبل راح يعيشها، d'accord. كيف تعاود ترجع اسباب مادية ثاني. بالمختصر المفيد هي 80% اسباب مادية و20% واش راه صاري في المجتمع ولا في les réseaux sociaux، و100% هو بعد المجتمع الجزائري عن الدين الاسلامي، d'accord. ضعف الوازع الديني. ضعف الوازع الديني bien sûr، من جهة البنات beaucoup plus، ومن جهة الرجال ماشي كي جيت راجل beaucoup قليل، d'accord. تشوف واش رانا نشوفوا خويا رمزي، واش راه صاري في المجتمع ديالنا. OK، دوكا الشاب بكري كان الهدف ديالو انه يتزوج ومن بعد الزواج يسطر اهداف اخرى. دوكا الشاب الجزائري ولا هدف الزواج هو اخر هدف في حياته. علاش؟ Parce que يقول لك انا لو كان نتزوج وما عنديش الماديات، ما عنديش باش نقابل plus tard ونقدر نطيح في مشاكل زوجيه مع الزوجة ديالي. ما نكذبوش على بعضنا. هذا واقع. هذا واقع يا اخو. كاين ناس تزوجت وبعد المراة ديالو الا من رحم ربي، باش ما نظلموش بنات الناس. تشوف المجتمع كيش راهو عايش ولا البنات كيش راهم عايشين في les réseaux sociaux، تقول لك اذا طاحت في انسان ماديا وشاد في الدين ديالو. وكي نقولوا شاد في الدين ديالك، الاسلام ليس بالحرمان باش نتفاهموا، خاطر كاين ناس شادين في دينهم ويعرفوا يعيشوا. OK، الاسلام ليس بالحرمان. الشيء اللي خلى الشاب الجزائري يخاف من الزواج، وبين قوسين المغزى الحقيقي هو ضعف المجتمع الجزائري عن الاسلام. كاينه ولا ما بارك كاش؟ الله فيك، كفيت ربي ووفيت. يحفظك، بارك شكرا الله فيك جزيلا. غالي. كان لي الشرف. تلاقاو في الخير. بارك ربي الله يحفظك. فيك. ما شكرا. قلتليش نبارطاجي معك ال outfit. واش من outfit؟ ما قدرتش من نبارطاجي خو. العزيز. وعباك علاش؟ العزيز. كل واحد واش قدر له ربي قسمه يلبس. انا نقول لك حاجة واحدة، تقدر black black. لولاك لبقي اللون الاسود فقط للحزن. ربي يحفظك frère. العزيز. Merci beaucoup. شكرا. واللون الاسود هذه normalement معلومة باش ما نطيحش mannequin، d'accord. Normalement اللون الاسود واللون الرمادي واللون الرصاصي يعطوا لك personnalité unique. Merci bien رمزي.